السلام عليكم. اهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامج هاوي فانتازي. حلقة النهاردة حلقة تقديم الاسبوع 27 من الدوري الانجليزي الممتاز. في حاجتين لازم نلاحظهم قبل ما نتكلم عن الاسبوع 27. الحاجة الاولانية ان في فرقتين هيلعبوا دبل جيم ويك في الاسبوع ده، وهما مانشستر سيتي وستوك سيتي. عشان كده اذا عندك اي لاعب من الفرقتين دول، حاول انك تخليه في التشكيل الاساسي بتاعك عشان تستفيد من الدبل جيم ويك. الحاجة التانية ان في ماتشات كتيرة هتتأجل في الاسبوع 28، عشان كده لازم تبدأ تفكر من دلوقتي وتشوف الفريق اللي هيلعب في الأسبوع 28، وتشوف إذا كنت هتقدر تلعب بالفريق ده ولا عايز تعمل تغيير أو اتنين الأسبوع ده وده تعمل تغيير أو اتنين الأسبوع الجاي، بدل ما تستنى قبل الأسبوع 28 وتعمل سالب كبير وبعد كده ترجع تعمل سالب كبير تاني بعد ما الأسبوع 28 ما يخلص. لأن احنا شفنا كلنا الأسبوع اللي فات لما كان في 4 فرق بس مش هتلعب، ليه لعيبة كتير جدا في الفانتازي عانت بسبب الموضوع ده. فتخيل بقى الاسبوع ده لما فيه اكتر من ماتشين مؤجلين، كل الناس اكيد هتعاني من المشكلة دي. ودي ماتشات الاسبوع ال28 بعد الماتشات المؤجلة. اول ماتش في الاسبوع ال27 من الدوري الانجليزي الممتاز ماتش مانشستر يونايتد وبوموث. اذا عايز تجيب لعيبة من مانشستر يونايتد ممكن تجيب دخية حارس المرمى، وممكن تجيب انطونيو فالنسيا، وممكن تجيب خوان ماتا، وممكن تجيب مختريان وزلاتان ابراهيموفيتش. من بوموث ممكن تجيب جوش كينج وفريزر، وممكن تجيب كمان دانييلز، بس اذا جبت دانييلز او عندك دانييلز في الفريق حطه على الدكة لان غالبا مانشستر يونايتد مش هيخلي بوموث يطلع كلين شيت. ننتقل على الماتش اللي بعد كده، ماتش ليستر سيتي وهال سيتي. ليستر سيتي بعد النتيجة الكبيرة اللي حققها قدام ليفربول ممكن تكون دي بداية عودة ليستر. اذا عايز تجيب لعيبه من ليستر انا ما انصحكش تجيب اي لعيب غير جيمي فاردي، هو ده اللي ممكن يعني انا انصحك تجيبه، لكن لا تجيب لعيبه في الوسط ولا تجيب لعيبه في الدفاع لغايه ما نشوف مستوى ليستر في الاسابيع الجايه هيبقى عامل ازاي. من هال سيتي انا ما انصحش برضو ان انت تجيب حد. عايز تجيب برضو انا ما زلت عند رايي تجيب جاكوبوفيتش بس حارس المرمى، واذا جبته يعني خليه على الدكه لان ليستر سيتي واضح ان هو عائد بقوه للدوري. ننتقل على الماتش اللي بعد كده، ماتش ستوك سيتي وميدلز براو. ستوك سيتي بعد الهزيمة القاسية قدام توتنهام 4-0 في الماتش اللي فات أكيد هيبقى عايز يرجع ويحقق نتيجة كويسة على ملعبه. إذا عايز تجيب لعيبة من ستوك سيتي ممكن تجيب بيترز، وممكن تجيب أرناتوفيتش أو كراوتش، هما دول التلاتة برضو اللي أنا بنصح إن أنت تجيبهم. ميدلز برا ممكن تجيب بيترز ونجريدو وراميريز. ننتقل للماتش اللي بعده، ماتش سوانزي وبيرنلي. ماتش سوانزي وبيرنلي اذا عايز تجيب لعيبه من سوانزي ممكن تجيب جولفي سيجتسون ويورنتي. من بيرنلي عايز تجيب ممكن تجيب توم هيتن حارس المرمى، وممكن تجيب كين المدافع، وممكن تجيب جراي. ننتقل للماتش اللي بعد كده، ماتش واتفورد وساوثهامبتون. ماتش واتفورد وساوثهامبتون اذا عايز تجيب لعيبه من واتفورد في نيانج او ديني، واخص ديني اكتر من نيانج لانه ديني واضح ان هو مستواه كويس، نيانج يعني مستوى متذبذب شويه. من ساوثهامبتون عايز تجيب ممكن تجيب بيرتراند، وممكن تجيب ريدموند، وممكن تجيب جابرديني. ننتقل على الماتش اللي بعد كده، ماتش ويست بروميتش البيون وكريستال بالاس. اذا عايز تجيب لعيبه من ويست بروميتش ممكن تجيب برانت او ماكولي او ناصر الشاذلي. اذا عايز تجيب لعيبه من كريستال بالاس ممكن تجيب فان انهولت، وما انصحكش ان انت تلعبه لان ماتش صعب، وممكن تجيب كريستيان بنديكي. ننتقل لماتش اللي بعد كده، ماتش ليفربول وارسنال. اذا عايز تجيب من ليفربول ممكن تجيب لوفرين، وممكن تجيب كوتينيو او فيرمينيو او ماني. من ارسنال ممكن تجيب مستافي، وممكن تجيب سانشيز، وممكن تجيب والكوت كمان. ننتقل على الماتش اللي بعد كده، ماتش توتنهام وايفرتون. اذا عايز تجيب لعيبه من توتنهام ممكن تجيب كايل ووكر او ديلي الي او اريكسون او كين. اذا عايز تجيب من ايفرتون ممكن تجيب شيماس كولمان او لوكاكو. ننتقل للماتش اللي بعد كده، ماتش ساندرلاند ومانشستر سيتي. انا ما انصحكش تجيب اي لعيب من ساندرلاند،
ما عدا جيرمان ديفو، لان جيرمان ديفو ممكن يستغل اي خطأ في دفاع السيتي ويجيب جون، لكن ما انصحكش تجيب اي لاعب تاني من فريق ساندرلاند. من مانشستر سيتي ممكن اذا عايز تجيب، ممكن تجيب ستيرلينج، ممكن تجيب ساني، ممكن تجيب كيفن دي برونا، وممكن تجيب اجويرو، لان اجويرو واضح ان هو عائد لمستوى بقوة يعني في المرحلة اللي جاية. ندخل على الماتش الاخير، هو ماتش ويست هام وتشيلسي. اذا عايز تجيب من ويست هام ممكن تجيب نويل او لانزيني او سنود جراس. من تشيلسي اذا عايز تجيب في الدفاع ممكن تجيب الونسو، ولو ان انا ما انصحش حد يجيب حد من دفاع تشيلسي في الماتش ده، لان ماتش صعب وغالبا تشيلسي مش هيقدر يطلع كلين شيت. لكن اذا عايز تجيب ممكن تجيب واحد زي الونسو، على اساس ان هو حتى اذا ما طلعش كلين شيت ممكن ان هو يقدر يعمل اسيست فيجيب لك نقط برضه. الناس اللي عندها هازارد يعني انا انصحهم بقى يبداوا يبيعوه، لانه هازارد واضح ان هو يعني خلاص يعني مش هيقدر، يعني مش هيرجع هازارد اللي احنا مستنينه انه يرجع. فلو عندك هازارد وعايز تستفيد بالفلوس بتجيب لعيبة ارخص منه حتى في تشيلسي، ممكن تبيعه وتجيب واحد زي بيدرو، ممكن تبيعه وتجيب واحد زي حتى سيسك فابريجاس، انه متوقع ان هو هيبدأ ياخد مركز اساسي في تشيلسي في الاسابيع اللي جاية. عايز تجيب ممكن تجيب واحد زي سيسك فابريجاس زي ما قلنا، او بيدرو. اللي عنده كوستا ممكن يكابتنه، لان كوستا ممكن يقدر ان هو يجيب جون او اكتر في الماتش ده، فممكن تستفيد بيه وتكابتنه. لكن لو عندك لاعب ماتشه اسهل من كوستا، ممكن تبقى اضمن لك في الكابتنه كابتنه. لكن لو عايز تختار كوستا تكابتنه ممكن، لانه تشيلسي ممكن يقدر يعمل نتيجه كويسه قدام ويست هام. توقعات الكلين شيت: مانشستر يونايتد، ستوك سيتي، ويست بروميتش البيون، مانشستر سيتي، ليفربول، وبنسبة أقل ليستر سيتي وتشيلسي. بالنسبة للكابتن عندنا 3 مستويات زي ما احنا متعودين. المستوى الأول إبراهيموفيتش، ساديو ماني، كوتينيو، أجويرو. المستوى التاني كوستا وهاري كين. المستوى التالت جابرديني، سيجتسون وسانشيز. ناخد بصة سريعة على ماتشات دوري فانتازي الصفحة الأسبوع ال27. وبكده تنتهي حلقتنا من تقديم الأسبوع ال27 من الدوري الإنجليزي الممتاز. يا ريت لو الحلقة عجبتك تعمل لها لايك وشير، واذا عندكم اي سؤال او استفسار او اقتراح يا ريت تتواصلوا معانا اما في الكومنت سيكشن تحت الفيديو، او اذا حابين تتواصلوا معانا على الفيسبوك او على تويتر او على جوجل بلس، هتلاقي كل اللينكات في الديسكريبشن. شكرا ليكم ونلتقي في حلقات اخرى قادمة.